انت مش فاشل، انت في حالة تخدير الكتروني. عقلك هو اللي اخترعها عشان يهرب من الواقع بحجة الكسل. الكسل مش مشكلة في طاقتك، الكسل هو ان عقلك بيشتغل ضدك وبيضحك عليك. تخيل معايا كده انك الشخص ده، الشخص اللي كان اول الشهر في قمة انتاجيته، مقطع السمكة وديلها، بتصحى بدري، بتروح الجيم بانتظام، بتقرا كتب، وبتخلص تسليماتك وشغلك كله في وقته وبأعلى جودة. وفجأة حصلت حاجة، جايز صحيت في يوم مودك مش مظبوط، أو جايز في كائن خفي دخل غرفتك وانت نايم وسحب منك كل طاقتك. أيا كان السبب، انت تعبان وفقدت كل الشغف اللي كان مخليك شخص جامد ومكسر الدنيا. والأدهى من كده إنك مش فاكر أصلا انت كنت بتعافر وبتنتج ليه من الأول. الهدوء والصفاء الذهني اللي كان عندك امبارح تبخر فجأة في نص الليل. وللأسف حالة فقدان الشغف دي بتبدأ تسرح زي السم في باقي جوانب حياتك. تيجي فكرة في دماغك إنك تقوم تروح الجيم، بس الكسل يملكك، فبتقول مش مهم النهاردة، واليوم يجر يومين، واليومين يجروا أسبوع، وتبدأ تشتري أكل غير صحي وتقعد قدام الشاشات بالساعات، تلفزيون، سوشيال ميديا، جيمز. والمصيبة انك مش بس انك ما بتجبرش نفسك انك تعمل الحاجة الصح المفروض تعملها، المصيبة انك ما بقيتش عايز تعملها اصلا، لدرجة انك بتقعد تسأل نفسك هو احنا عايشين ليه؟ وانا بعمل كل ده عشان ايه؟ بالنسبة لناس كتير الدايرة دي بتتكرر دايما فترات طويلة من النجاح والانضباط، وتنتهي فورا بفترات أطول من تدمير الذات والفشل. الموضوع ليه أبعاد نفسية عميقة جدا هنتكلم عنها بعدين، بس النهاردة أنا عايز أديك دليل عملي من الآخر، خطوات أنا شخصيا بعملها عشان أشد نفسي بره مستنقع الكسل والاكتئاب المؤقت ده، وأرجع أقف على رجليا من تاني. بس قبل ما ندخل في الخطوات التقيلة دي محتاجين نتفق على حاجتين. أولا، الفيديو ده مش بديل عن الطب النفسي. لو انت بتعاني من اكتئاب مرضي حقيقي، انا مش دكتور، انا مجرد شخص مجرب وبيقولك ايه اللي نفع معايا. ثانيا، رغم ان الفيديو ده عن انك ازاي تخرج من الكسل بسرعة وبذكاء، بس كلمة بسرعة دي نسبية. مفيش معجزة هتحصل من يوم وليلة وتصنع منك انسان جديد، الموضوع بياخد وقته. الخطوة الأولى، استخدم مبدأ اعمل أي حاجة. المبدأ ده هو الشرارة اللي هتحركك لما تكون فاقد الشغف تماما. انت مش محتاج حماس، انت محتاج بس أي حركة بسيطة تزق بيها كرة التلج عشان تبدأ تلف. أغلب الناس فاكرة إنك عشان تاخد خطوة لازم تكون متحمس، والحماس ده بيجي لما تجيلك فكرة تلهمك. يعني مثلا تكون قاعد بتعمل سكرول على الموبايل فيطلع لك فيديو تحفيزي يلمس فيك حتة جوه، فتتأثر بالفكرة فتتحمس فتقوم تشوف اللي وراك. بس المبدأ بتاعنا بيقول ان الدايرة دي إلهام، حماس، حركة، مش خط مستقيم. دي دايرة مقفولة وتقدر تبدأ من أي نقطة فيها. يعني الأذكى والأسرع إنك تبدأ بالحركة. قوم وتنحنح واعمل أي حركة، الحركة دي هي اللي هتجيب لك الإلهام والحماس عشان تكمل وتعمل حاجات أكبر. هتقولي يا سلام على العبقرية، يعني وأنا مكسل ومش قادر الحل إنك بتقولي قوم اعمل حاجة؟ شكرا يا سيدي، بس الحقيقة إنك بتعمل حاجات من غير حماس طول الوقت. هو أنت محتاج إلهام عشان تقوم تاخد دش؟ لأ طبعا، بتقوم تعمله وخلاص. الحركة البسيطة دي هي بالظبط اللي هتبني معاك الحركة. قاعدة مكسل ومستني الشغف ينزل عليك من السما، قوم اغسل سنانك. خطوة تافهة زي دي هتديك زقة نفسية للي بعدها. وراك شغل تقيل،
أو مذاكرة كتير، ما تفكرش في المجهود كله. قول لنفسك أنا هفتح اللابتوب أو الموبايل وهكتب كلام لمدة دقيقة، دقيقة واحدة بس وشكرا على كده. مجرد ما تبدأ وتكسر أول دقيقة عقلك هيسحبك وهتلاقي نفسك عايز تكمل. ده باختصار مبدأ اعمل أي حاجة. الخطوة التانية، كافئ نفسك على الانتصارات التافهة. الخطوة دي ممكن تبان عكس اللي قلته من شوية، وأنا شخصيا مش من أنصار الطبطبة الزايدة وشغل كلنا ناجحين وكلنا هناخد جوائز. وممكن تتكسف من نفسك وتستخف بفكرة إنك تكافئ نفسك لمجرد إنك قمت أخدت دش، لأنك عارف إن قدراتك أكبر من كده بكتير. بس المكافأة على الانتصارات الصغيرة في وقت الأزمات والخمول هي ضرورة نفسية وعلمية. الموضوع كله متعلق بأن دماغك مقسوم نصين، النصف البدائي وده المسؤول عن المشاعر والحماس والكسل والدوبامين السريع، والنصف العقلاني المسؤول عن المنطق والخطط والإنتاجية. لما عقلك العقلاني يستخدم مبدأ اعمل أي حاجة عشان يقنع عقلك البدائي المكسل إنه يتحرك، بلاش تسوق فيها وتكون قاسي على نفسك. ما تعاملش عقلك البدائي كأنه عبد عندك، لأنه لو حس بالإرهاق هيتمرد عليك وهيقف حالك تماما. انت محتاج تقوده بالراحة وتكسبه في صفك بالتدريج. ولو انت بقالك أيام مكسل وما بتعملش حاجة وقدرت النهاردة تقوم تغسل سنانك وتاخد دش وتروق غرفتك وحسيت إنك تعبت، اقف وخد بريك، اهدى على نفسك وكافئ نفسك إنك عملت حاجة صح بعد أيام من الغرق في السوشيال ميديا، وارتاح واستمتع بالبريك. هتقولي طب يا فالح، أنا لو قعدت ارتاح بعد كل حاجة بسيطة هخرج ازاي من مستنقع الكسل ده؟ هنا بيجي دور الخطوة التالتة، الزيادة التدريجية. دي بالظبط زي شيل الحديد في الجيم، عشان عضلاتك تكبر لازم تزود الأوزان بالتدريج مش مرة واحدة. بدل ما تعيش في دوامة اليويو، يوم تعمل مجهود جبار وخارق فعقلك يتعب ويدخلك في أسبوعين كسل وتدمير ذات. الأصح إنك تسايس عقلك علشان يتقبل النظام الجديد بالتدريج. كل يوم بتزود حاجة بسيطة وتكافئ نفسك عليها وتقارن نفسك بأنت كنت ايه امبارح، مش فلان الفلاني وصل لفين النهاردة. لو حطيت خطة مدتها 7 أيام عشان تخرج من الخمول، الموضوع بيمشي كأنه سلم تصاعدي. اليوم الأول انت بقالك كتير قاعد على النت، لو قدرت النهاردة تجبر نفسك تفتح كورس أو فيديو تعليمي وتتفرج عليه دقيقة واحدة بس، ده كافي جدا. وافرح بالانتصار ده. اليوم التاني والتالت بتزود المجهود سنة صغيرة كمان، بتفتح اللابتوب أو الموبايل أو الكتاب وتذاكر 5 دقايق وتكتب سطرين بساط جدا بدون أي ضغط، وماشي كده يوم ورا يوم بالتدريج وبشكل طبيعي لحد ما توصل لليوم السابع وتلاقي النصين بتوع دماغك اتفقوا مع بعض ووصلوا لهدنة تامة، وهتلاقي نفسك بالراحة وبعيد عن أي ضغط بتعمل أقوى ريمونتادا في حياتك، وبترجع تاني الشخص الناجح المنضبط اللي كنت عليه أول الشهر. مفيش أهم من إنك تدير توقعاتك وتكون صبور مع نفسك وتخلي عقلك الواعي يتكلم بلطف وذكاء مع مشاعرك وعقلك البدائي. التناغم ده هو السر الوحيد عشان تحافظ على نجاحك على المدى الطويل وتعيش الحياة اللي بتتمناها بجد وبتدوم معاك. وعشان نفضل مع بعض في كل بداية جديدة وما تقعش في المستنقع ده تاني، تأكد إنك معايا في الرحلة دي واشترك في القناة دلوقتي. ويلا بينا اقفل الفيديو ده فورا.
حط نقطة ومن أول السطر